اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه بعد ما وصلنا حوالي 100,000 مشترك او سبسكرايبر، يسعدني ان اقول لكم في مجموعه برامج جديده هتفيدكم جدا في حياتكم العمليه. البرامج دي منها برنامج هيبقى على الامرجنسي ميديسن والديسيجن ميكنج بالنسبه للانترنال ميديسن، وعندي برنامج تاني للميديكال براكتس في الكلينيك، ازاي يبقى الدراجز اللي هنستخدمها ونوصفها والديفرنشال دايجنوزس نبراكتس سيف ميديسن بحيث نقلل معدلات الميديكال ايرورز بقدر الامكان ونضمن افيشنسي في العلاجات اللي بنديها. وثالث حاجه دي ليكتشرز او جميله قوي، هتبقى اسئله على كل توبيك في الميديسن للي مهتم يراجع البطنه كلها من خلال اسئله واجوبه لكل موضوع، يبقى مثلا موضوع هارت فيلير، هايبرتنشن الى اخره، وحاجات الجاسترو انترولوجي والاندوكراين، كله موضوعات كله في مناقشه من خلال اسئله واجوبه من اجمل ما يمكن. فعندي 3 موضوعات ان شاء الله قادمه، برامج كامله، كورسات كامله هتنزل بمعدل جميل ليكم، وفي نفس الوقت عندي الامرجنسي الميديكال براكتس والليكشرز. ولكن انا عامل الفيديو ده مخصوص مش عشان اقول لكم دي، لا، عشان اقول لكم حاجه تانية. ان كثير بيسالوني عن ازاي يحصلوا على الاشعارات بتاعه الفيديوهات لما تنزل، كتير مش بتوصل لهم. ليه بقى؟ المشكله جايه في ايه؟ ان احنا عندنا في اليوتيوب كلمه سبسكرايب دي، في ناس فاهمه ان لما بيسكرايب خلاص بايه بتجيله الحاجه. لا، مش بتجيله. السبسكرايب دي بتديله حاجه واحده بس يقدر عليها، اللي هي انه يدخل يعمل كومنت، مش اكتر. ما تجيبلوش، ما تخليش الفيديوز توصل له ولا النوتيفيكيشنز تجيله. ولذا اول ستيب بعد ما الواحد بيكليك سبسكرايب دي بتبقى لونها رمادي وبيظهر بعد جنبها جرس كده. الجرس ده لو ضغطنا عليه هيحصل ايه؟ هنلاقي 3 اوبشنز، يا اول وبقى لونه اسود، من ابيض بقى لونه اسود وحاولوا شرطتين، او بيرسوناليزد يعني حاجه مخصوصه، او نون. فعندي هنا الاوبشن الوحيد اللي يضمن للمشتركين، واحنا عندنا 80% مشتركين ولكن بيشتكوا منهم ما بيوصل لهمش الفيديوهات كنوتيفيكيشنز لانه مش دايس دي. دلوقتي لو وقفت الفيديو ده ورحت عملتها او بعد ما يخلص على طول، يبقى اللي مهتم يجي له النوتيفيكيشنز يقدر يروح وبيدوس بالاول لازم يسبسكرايب، بقى لونها رمادي فاتح، يدوس على الجرس هيطلع له 3 اوبشنز، فبيدوس على الاوبشن الاولاني اللي هو الاول اللي هو بيبقى اسود وحواليه الشرطتين دول، معناه ده مفعل. بعد كده خلاص بقى مفعل، معناه النوتيفيكيشنز بالذات البيبل اللي بيكونتريبيوت بيكتبوا او بيلايك او وكذا بيجي لهم بمعدلات اعلى. وونس الجرس ده لونه اسود كده وحواليه الشرطتين دول بقى بتجي لك او تيجي لحضرتك النوتيفيكيشنز. لو الجرس ده لونه ابيض وما حولوش الشرطتين يبقى ما فيش نوتيفيكيشنز. فباختصار شديد هذا الجرس هو سر، زي ما سر ميدليرن في البلاي ليست انكم تدوسوها وتعرفوا جواها مش الفيديوز، تدوسوا بلاي ليست. هنا السر ان يجي لكم نوتيفيكيشن في الجرس الصغير، مش سبسكرايب. قلنا سبسكرايب بس تخليكم تكتبوا كومنتس، لكن ما تجيبلكش الحاجه او ما تجيبش لحضرتك الحاجه لحد عندك. فهذا الجرس وانه يبقى اللي هو يبقى لونه اسود حواليه الشرطتين من خلال الستيبس اللي قلناهم دي، اول ستيب مهمه للشخص يوصل له الحاجه. تاني حاجه ان هو زي ما بقول بعد ما يسبسكرايب يدوس الجرس ويختار اول اللي هو الاسود ده واللي حواليه شرطتين، ساعتها توصل له النوتيفيكيشن. فاحنا عندنا 3 موضوعات مهمه قوي قادمه، ونتمنى ان شاء الله قريبا يبقى مع بعضينا في برامج متكامله، ولكن مهم قوي تعملوا ال2 ستيبس دول زي ما قلت لكم. والى اللقاء قريبا باذن الله.